اخ سليمان بوعصبانه اسامة من غردايه، مقيم هنا بقليعه. عندنا اليوم جبنا un porte-clés، هذا normalement لازم يكون عند كل دراج obligé تقريبا، وانما علاه؟ parce que فيه un code QR منا في les informations تاعو complet، الاسم، اللقب، numéro téléphone تاع خوتو، en cas où طاح تسمى فيه ثاني numéro vert يعيط قبل الحماية الصوالح هادو، من بعد باش يعيطوا la famille وصوالح هادو. فيه ثاني زمرة تاع الدم، فيه كلش، فيه même واحد العفسة مليحة بزاف هذه، جماعة les autos ولا même موطوات، فيه les numéros تاع les dépannages تاع 58 ولاية، يعني عمرهم فيهم بشوية، تسمى يتميز à jour، هذا ماشي code QR تسمى fixé، يتميز à jour، chaque jour تسكاني تلقى زادو des numéros، نقصوا، ça dépend الولاية تسمى، فاهم؟ وزدنا هذه الخاصيه، كنا دايرينو هكذا قبل، كنا دايرينو هكذا métal تاع جهة واحده، هاوليك هذا اللي تلونسا في la vidéo اللي فاتت، ودوكا زدنا خاصية مليحه، هاوليك ال QR والجهة الاخرى تاع moto، تسمى تديه على اساس اللوغو تاع ال moto ولا السياره. تسمى soit ما عجزت تدير ال QR تديه على اساس هذه شباب، فهمت؟ واي حاجة عن اللي عنده فكرة يكتبها لنا نزيدوها باذن الله. هذا mise à jour، ماشي حاجة fixée، فهمتوا؟